وي بسم الله الرحمن الرحيم. احترمي نفسك، لا تحكين عن عيالك كذي. يما خفت صدقين؟ نعم حبيبتي، عيالك اللي كسروها، اشوف صايرة عنتر. يعني الحين عيال سلمى ملايكة وعيال الشياطين؟ خلاص يبا خلاص، قلنا لكم فدوه. ترى ذبحتني انت، فدوه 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 فدوه. اي نعم، عيال سلمى هم الملائكة وعيالك هم الشياطين. حبيبتي انت مو كليتي؟ مو شربتوا شايكم، شربتوا قهوتكم، واكلتوا الفاكهة، فارجي ما نبيكم. فاطمة عيب هالكلام. بس عاد يلا وانت بعد فارج. شنو هذه؟ بس عاد لا تحلطم، روح حق ربعك وقعد بالديوانيه لا يغلبونك بالجنجفه، روح. ما عليه انا راويك. لا تحلطم ترى الدور جاي عليك. وانتي اشوف للحين واقفة، الطوفه هي الطوفه، اذا سمعت تستحي وتمشي، وانت للحين واقفة. سمو عاد انا ما ابي اشوفكم اللي مع هذه ولا اللي مع اللي عقبه ولا اللي عقبه، شفت الاسبوع اللي ما فيه معه ما ابي اشوفكم فيه. يلا فارجي فارجي. يلا ماما امشي. عشتوا هذا اللي ناقص بعد، دفعة مردي والهوى شرجي. إضافي كوقت بدل ضايع لهذا اللقاء. نعم تريوم؟ تقدم بادربورن على فرانكفورت. ايه ب4 أهداف مقابل هدفين. بهذلتني هالبنية. ما اقول لها قصة تقول لي ما اقول لي واحدة ثانية انا سامعتها. والله انا من وين اجيب قصة ثانية؟ مو حافظ قصص. كل ساعة اقول لها قصة، كل ساعة اقول لها قصة، شهرزاد انا هديتها. هذا اللي عندي بعد شو اسوي؟ سعيدة ومبتسمة بهذا الانتصار وراضية على أداء الفريق اللي قدمه. انت حبيبتي ايش فيك؟ فيك شيء؟ ايش فيك كذي سرحانة وشايلة الدنيا كلها على راسك؟ ما فيني شيء. الحين ما فيك شيء، ما انا اعرفك، حافظك عدل. اليوم فاطمة بغت تقريب. عاد ريوم عاجلة مسكينة، على شنو تطقها؟ ما أدري إنها عاجلة على صحن، ما أدري متى مزهرية، ما أدري شنو. بس مو هذا اللي ذابحني. اليوم أنا مسكت ريوم وهزتها، حسيت الزمن رد فيني وايد ورا، حسيتني مكانها، كانت تطقني تهزئني وتهيني على ولا شيء. يا يبا هذه ايام ولت وراحت، خلاص انسيها. صدق ما كان في احد دافع عني، وايد كان معورني، وايد داخل، ما أقدر أنساها.